سلام الكبيدات، لاباس عليكم؟ بخير. توحشتكم بزاف البنات، ما بقيتش كنلوح فيديوهات. دابا راه جاي شي 15 يوم ما بقيت لحت حتى شي فيديو، ولا اكثر شي 20 يوم يمكن، ما بقيتش عاقلة البنات. كانوا عندي شي مشاكل، ما كانش الظروف كتسمح لي نمونطي ونصايب فيديوهات ونشارك معكم. يلا دابا رجعت معكم باش نولي نلوح معكم فيديو. ما تنساوش البنات تشاركوا عندي في القناة وشي لايكات وكومونتيرات، قاولوا لي الكومونتيرات عافاكم البنات، راني محتاجاكم. القناة ديالي باقا ما طالعه ليا، ما فاعله ليا ما والو، ما كتطلعش عند الناس الاخرين، يعني على الله كتطلع عند غير الناس اللي يلاه كيعرفوني، يلاه يعني مشاركين عندي في القناة اللي كتطلع لي القناة ديالي. وهنا البنات جات عندي طفلتي وليداتها، ونضت كنوجد ليهم في الغداء. درت كسكسو، قال لك كسكسو ديال الضياف، الا جا عندك الضيف ديري ليه كسكسو. حنا مغاربة معروفين بكسكسو، ملي كيجي عندك الضيف كتكبري ليه كسكسو، ولا بغيتي ديري شي حاجة اخرى كديريها. صافي هنا كانت علمان معيطه لي في الليل، قالت لي غدا في الصباح ان شاء الله غادي نجي عندك انا والدريات. صافي وهنا البنات طفلتي غادي تجي عندي اول مرة، وهي لابسه البيض مسكينه، مات لها راجلها الله يرحمه والله يخلي لها وليداتها والله يصبرها. يعني ما شحال هادي ما بقات جات عندي، دابا راه شي زي شي 6 شهور ما بقات كجات عندي للدار. صافي وقالت لي راه البنات كيغوتوا، قال لك بغينا نمشي عند خالي، بغينا نمشي عند خالي. قلت لها جيبيهم يدوروا شوية ويدوزوا العطلة. صافي هنا البنات كنكسكس وحاضيه مع بنتي، كنطلع عليها من الشرجم، يعني كتلعب في الزنقة وكتبقى يضربوا الدراري وداكشي كيحقروا عليها. انا بنتي واحد ظريفة ما كتدافعش على راسها، يعني اللي ضربها غير كتبدا تبكي، وبعض المرات اللي ضربها ما كتقولش لي راني ضربني وما كتبكيش، صباره. صافي واحد جارتي كانت وقفات حدا الباب حاضيه الدراري وداكشي، حاضيه ولادها، وانا كنهضر مع من الشرجم وكنكسكس وكنهضر مع البنات. صافي كنت قلت لك البنات هنا دابا شي 11:30 تاع الصباح، نصف الصباح بكري، جمعت الروينه، جمعت كلشي. ملي كيكون عالمك شي واحد صافي الا قال لك نجي عندك في الغدا توجدي الغدا، كنجي عندك في العشاء توجدي العشاء. هنا البنات فقت بكري، انا بنتي ما كتخليني ندير والو، يعني فقت مع 6 تاع الصباح، جمعت البيوت، جمعت كلشي، سيقت، خبزت شي بطيبيطات هكا باش الا جات مع درنا بهم كاسكروط في العشية، جات في الصباح نفطروا بهم. صافي كنا غادي نتغداو غير انا وياها وبناتها صغار جوج، وراجلي ما كياكلش كسكسو، يعني ما نخليش ليه العشاء، غادي ندير غير بحسابنا حنايا. درت غير في هاد الكديره نقولها البرمة، هاد البرمة الصغيرة درت فيها البنات كطلع كسكسو. غير هو البنات اللي بغيتو، واخا تيكون عندكم اللحم بغيتو طيبوه في البرمة راه كيطيبوا لكم، ديروا اليم. صافي هنا البنات بديت كنسكي البنات، عارف كسكسو كي جا خطير البنات، ما نعاودش ليكم. هنا البنات كنقاد هكا الخضرة كنعزل، درت واحد البطايطه الياسمين حيدتها، حيت بنتي انا ما كتاكلش ليا هكا القرعة ولا شي حاجة، ما كتاكلهاش والو البنات، التسميده كتاكلها شوية. وديما ملي كندير كسكسو كندير لها كلوح بطيطه هكا كنحطها لها. جا واحد كسكسو البنات خطير وبنين وخاتر. شو انا سديت الباب تاع الدار على حساب بنتي كتبقى تخرج ليا الزنقة، كنبقى ندخلها، كنبقى سديت على الباب، قلت لهم تتغداو ولا بغيتو تخرجوا تلعبوا برا. وحنا البنات خد ساكنين غير في العشوائي، يعني الا سديتي الباب تاع الدار، الا سديتي الباب تاع الدار كتبان لك الظلمة في الدار، حيت ما عندناش شراجم يعني في الدار لداخل. عندي انا شراجم غير في الكوزينة، ولا بغى يدخل لك الضو كيدخل ليا غير من الكوزينة، ولا يدخل ليا من الباب تاع الدار اللي حليته محلول، ولا سديت الشراجم ديال الكوزينة وسديت الباب تاع الدار، يعني ضروري. ايوا البنات هنا ساليت وسكيت وحطيت، ويجي واحد جارتي قالت لها يلا اجي تغداي معانا راه حنا حاطين، قالت لها لا راه مرت خويا دايرة كسكسو، قالت لها لا حنا حاطين الغدا. صافي الزوج ديالي جا، بقينا كنتسناو شحال وحنا كنتسناو فيها، مني ما جاتش صيفطت لينا بنتها قالت لنا غير تغداو ما تسناونيش. صافي تغدينا وخلينا لها حق، ولكن واحد القصريه البنات جات واعرة شهوة منا. انا الزوج ديالي ما كياكلش كسكسو، كتشوفوا راه بارك كيشوف فيه، ما كياكلش كاع، لا كان ياكل الخضرة من الفوق، اما السميد وداكشي ما كياكلوش. انا كنخبط انا كسكسو بوحدي. ياسمين حطيت لها بطاطا ديالها في الطبسيل. ايوا صافي قلت ناكل ونغطيه حتى تجي وناكل انا وياها. بسلامه البنات، تلاقاو شي فيديو اخر، ما تنسوش ليا الاشتراك في القناة.